فقرة الصحافة. فحوار لحنا مرقص خاص بأقباط متحدون. السيد عماد جاد بيعلنها صراحة. المادة التانية يتمنى ازالتها من العقول قبل الدستور، والكلام واضح مش محتاج تعليق. الهدف الغائها بابعاد الدين عن المجتمع، ودي اهم العناوين. المقال طويل، انصح الكل بالاطلاع عليه. واهم ما جاء به بيقول ان اسرائيل من حقها تدافع عن نفسها، اهمية التطبيع مع اسرائيل، وزعلان من اللي بيشتموا اسرائيل. وبيقول ان المجال الديني في مصر مقتصر على الخزعبلات وقصص الجن والعفاريت، وان المجتمع مهووس دينيا ومشغول بالنقاب دون الاهتمام بالمستقبل. غريبة، هو فين اللي شاغل نفسه بالنقاب؟ انا عايز افهم، الاسلاميين ولا اللي بيحاربوا النقاب؟ والافندي بيقول ان مشكلة القوانين المصرية انها نابعة من المادة التانية. اللي ما تعرفوش بقى ان عماد ده كان رئيس قناة الكلب صويرس. واحد يقول لي ما تقولش كلب. لا يا حبيبي، شوف الحلقات من 17 ل 29 وانت تعرف اذا كان كلب ولا مش كلب، وهتشوف وهيطلع كلب بلدي وقطعوا له ديله عشان يبان انه كلب بوكسر. وهي دي العلاقة الوسخة اللي بتجمع العصابة. معلش احنا بنتكلم. كاتب مقال في الاخبار ينتقد فيه قانون اسقاط الجنسية عن المتزوجين من اسرائيليات، وينتقد فيه الاعلام الجاهل اللي فرح بالقانون ده، وبيقدم حل عبقري ان الجنسية ما تسقطش الا لو اتجوز واحدة خدمت في الجيش الاسرائيلي، انما لو اسرائيلية عادية لا، مفيش مشكلة، عادي خالص. وفي ندوة بعنوان قراءة في نتائج الاستفتاء في مركز القاهرة لحقوق الانسان، البيبي طالب المجلس العسكري بالتصدي للسلفيين لانهم هيعاقبوا السيدات المخالفات للزي الاسلامي. عرفتوا بقى مين اللي ورا الاشاعات المغرضة ضد السلفيين؟ وفي مقال في صحيفة صاحبه الانتيخ صويرس في 19/9/2006 كاتب مقال ان التصعيد الشعبي ضد الاساءة للاسلام يقود للتدخل الغربي في شؤوننا، حيث ان اساءات بابا الفاتيكان للاسلام ورسوله تأتي بصفة رئيس احد المؤسسات الدينية العليا، ولذلك يجب ان يكون المنتقد جهة مماثلة زيها. وده طبعا معناه ايه؟ ان الشعوب ما تعبرش عن غضبها ضد الاساءة للاسلام، لان ده هيؤدي الى التدخل الغربي في شؤوننا. مش عارف ايه العلاقة. وبينقد كلامه على قناة الحرة وبيقول ان اللي يرفض الرقابة الدولية عن الانتخابات يمثل الطرف الاضعف، وبيشبهها بفريق الكرة اللي بيستعين بحكام اجانب. تلون حسب المصلحة طبعا. في الانتخابات بتطلب بتدخل اجنبي، وفي الرد على من يسيء للاسلام لا، ده بلاش عشان محدش يتدخل في شؤوننا. واللافندي كاتب في الاهرام المسائي الطريق الى الدولة المدنية، طبعا في المقال اضطهاد الاقباط والمادة التانية والتدين الشكلي والتعليم اللي محشو بمواد اسلامية، وان المدرسين اللي بيروحوا يدرسوا في السعودية هم اللي ورا المشكلة دي. والله العظيم الراجل ده غريب يا اخوان. وادي كمان حقوق الانسان اللي مشترك فيها واهدافها الوسخة. الدولة المدنية، قانون دور عبادة موحد، الكف عن البرامج الدينية، الرقابة عن المناهج الدراسية. اقلعوا اللباس يا اخوانا.
وفي الأهرام المسائي الباشا بيقرا في المشهد المصري، وطبعا العدسة بتاعت نضارة أمه دي ما بتلقطش غير اضطهاد الأقباط واتهام السلفيين بأبشع الكلمات وتشويه صورتهم. وفي 10/1/2007 كاتب مقال بعنوان الحصاد المر لسياسات التمييز، بيتكلم فيه عن السودان والجنوب، وفي المقال ده تلاقيه مؤمن بقضية الانفصال وتمزيق السودان، وبيلمح ان الشريعة الاسلامية كانت سبب في الانفصال، وطبعا ده جزء من مخططاتهم اللي بيعملوا عليها، وهو تنفيذ المخطط الاكبر، الشرق الاوسط الجديد. وفي مقال في الاهرام بعنوان آن للشرق ان يرفع الرأس، كاتب عن الاضطهاد للاقباط والمضحك تطرقه لسجود لاعبي المنتخب، وبيتهم اللاعبين ان هم بيمارسوا هواية التدين في وسط الملعب. ومقال تاني، لا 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 استنى بقى يا ارمط لما انا ازيع بقى، سيبني بقى ازيع دي. طب يا سيدي خش. ومقال تاني بيطالب فيه بالدولة المدنية، وبيتكلم عن اضطهاد الأقباط في مصر برضه، وإن الإعلام والتعليم لازم يتغيروا لأن هما كانوا بيعملوا على أسلامة الدولة.